السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده ان شاء الله. وما خصكم حتى شي خير كي درتو مع هاد البرودات وكي درتو مع هاد الوباء، الله يعفو علينا منه يا كريم. البنات بغيت ندير معكم سمنات معمرين بالبصله والفلفله. غندير بصله وفلفله على حسب اش عندي في الثلاجه. المهم عندي فلفله، ما عرفتش واش عندي خضراء ولا صفراء ولا حمراء. ندير فلفله وندير البصله كثيره، بغيت البصله كثيره، لا ندير معاهم لا كفته لا فرماج لا حتى شي حاجه، انا تشهيتهم بالبصله وصافي. غادي نديرهم معكم تشوفوهم كي غادي يجيو. هنا غادي نحتاجو، بغيت ندير هانتوما البنات. غادي نعبر انا بهذا المكيال اللي عندي، هذا بحال هادي زلافه ديال الفرص القمح، فرينه دقيق القمح. غادي ندير بحال قلنا 3 زليفات صغار، وغادي ندير قياس واحد ديال القمح بالنخاله ديالو. هانتوما البنات القمح بالنخاله ديالو كيف كتشوفوا، هانتوما. وحتى فرينه عندي ديال القمح. هنا غادي ندوزو، غادي نديرو الخميره والملح. ها الملح البنات، وغادي ندوزو نديرو قياسنا الخميره. كي عرفتوا دابا راه بارد الحال، غادي خصنا الخميره بزايده البنات. غادي ندير نيت معلقه كبيره. ها هي البنات، بيتهم باش دغيا يخمروا ليا. وغادي نعطيهم، ندير فيهم قياسهم الماء ونعطيهم العجانه هي ديال الغرض، هي تقوم بالواجب. غادي ندير الماء دافي البنات. انا عندي هنا الماء الصنبور، غادي نطلقو دافي، ما بغيتش نديرو طايب بزاف باش ما تخمرش ليا العجينه باقا في الدلك. غادي نزيد شي شويه ديال القمح، حيت الا كثرت القمح البنات غيبقاو يتقبوا، داكشي باش ما بغيتش نكثر القمح. وهنا غادي نقوم بالخلط. غادي نحرك هنا بالمعلقه، تنخلط مزيان، عاد نعطي الماكينه تقوم بالباقي. كنديرهم شويه متلوقين البنات. كيعرفتوا القمح كيشرب العجينه، القمح تيشرب العجينه، والله الا تيشرب العجينه، تيشرب الماء. هنا البنات ها هما خلطتهم، وغادي دابا ندوزهم تعجنوهم في العجانه. وبقاو معايا الى اخر الفيديو. غادي ندوز دابا نقي البصله. غادي ندير البصله ديال الحريفه البنات، راه هي دابا وقتها هادي راه موجوده. غادي ندير البصلات الحريف كيجيو بها بنان. ها نتوما البنات العجينه، سمعوا ها هي كتطحن. غادي ندير البصله ديال الحريف، البصله الخضاريه كتجي واعره. هنا البنات درت لها شواخ، درت فيه البصله والمعدنوس. درت غير المعدنوس، ما درتش القزبور. درت البصله والمعدنوس والفلفله، وغادي نخلط كلشي في مره واحده. كي شفتوا هنايا البنات الطحنه الاولى، حيت انا درت البصله كثيره، الطحنه الاولى طحنتها بوحده، والثانيه هي اللي درت معاها الفلفله والمعدنوس. دابا غادي ندوزو نديرو القوام، نديرو شويه البزار وشويه الملحه
وشويه ديال القزبر اليابس وزويته نقيته تاع زيت العود لا غير. شوفوا البصله جدارت ليا جلخاتني عينيا فيها. هانتوما البنات هنايا درنا شويه الخبزه شويه الكمون شويه الفلفله مطحونه والملحه باش ما يجيوناش عاوتاني بيضين. ونديرو هنا مليحه ما كنطيبش هاد البصله البنات، انا كنديرها هكاك. غندير واحد طريقه ديال الخرطوم والعجينه راه باقا كتعجن. غادي نحركو هادشي ونخليوه فشي صفايه يتسقطر من الماء. هانتوما البنات اللي بيزيد فيها الكفته يزيدوا فيها. انا ما بغيت ندير لا كفته ولا دجاج لا والو، بيزيد كفته ولا كرافه الدجاج ولا شي حاجه. هانتوما من بعد ما زدت فيها الفرن شوفوا البنات درت ليها شويه ديال الفلفله مطحونه باش تغير شويه اللون ما يبقاوش بادين. وندوزو دابا نصايبوا العجينه غادي نحطوها. الا كان شي ماء غادي ينزل لتحت بلا ما نديروها على الصفايه لان بصله حريف ما كتطلقش الماء. درت انا بصله وحده من البصله العاديه ودرت الاخرين كلشي بصله خضاريه. هنا البنات غندهن هاد الطاوه وغنحول فيها العجينه باش تبان لكم منين نكون كنكورها. نديرها على شكل كويرات تبان لكم. هنا البنات كي شفتوها العجينه هي غادي نبدا نشكل. ندهن يديا بالزيت، الزيت فين وجدتها غادي نبدا ندهن يديا بالزيت ونشكل الكويرات ديالنا. ونبقاو هكا حتى نكمل ان شاء الله. كي شفتوا البنات هنا عطاني 8 ديال الكويرات. غادي ندوز نبدا نسرح معكم وتشوفوا. ما كنديرش انايا جوج الكويرات لا البنات، كندير هنا غادي ندير الزيت. كندير كره وحده وكنحاول نخدم على الجناب. غادي ندير معكم واحد جوج شوفوهم. هانتوما البنات كي شفتوا ونبدا نسرح في الجناب. ونرد الجنب الاخر هكا. ونرد هاد الجنب من هنايا وهادي غادي نخلفها اللور البنات في الجهه الاخرى. هانتوما البنات كنقلب هنا المسمنه وكنرد هذا للجهه الاخرى. كنخليوها تفتح واحد شويه وتنبدا تكرس. ندير معكم واحده اخرى تشوفوها البنات. هي
دائما طوال العمل. هانتوما البنات تنسرحو الجناب، تنخدمو على الجناب. ونعمر البصله، ما تخافوش البنات من البصله تكون كثيره لانها راه كتذوب ما كتبقاش حيت الا ما جاوش عامرين بالبصله كيجيو ناشفين. هانتوما البنات، يعني الطريقه سهله ومبسطه. غنكرس هنا ونردو ونقلب، كنحاول نصايب الجناب، تنحط طرف على الطرف البنات، ها ونقلب مسمنه هكا. هانتوما نشقها يخرج منها الهواء، ونرد هذا ونحاول نجبد على الجناب كي شفتوا البنات. هي ونحطها، راه كيجيو كبار وزوينين، نحطها تراجع وندير المقله تسخن ونبدا نطيب. هنا البنات من بعد ما كرستها غادي نكرس معكم واحده اخرى تشوفوها. هانتوما كيجي المسمن ديالي معمر ورائع. غادي نوجد الطبيعه باش نديرو. اوليا غادي نفرش ليه، غادي نديرو هنا، نحط الطبيقه هنايا باش يبان لكم. هانتوما شوفوا البنات، هنا غادي ندوز نحط الاخرى. هنا تكرس تنكملو فوق المقله البنات، وتنعطيها لا فورم اللي بغيت انا فوق المقله. ولكن العجينه هي كلشي البنات، العجينه خصها تكون مطلوقه. هنا دابا غادي نخليوها طيب على خاطرها. وندوزو انا غادي نخليها كطيب. هانتوما البنات كنفرش، كندير شي حاجه، شي وصله ولا شي طبسيل ولا شي حاجه ولا شي طبيقه، نحط هنايا كنستفهم حتى تيبردوا. كنعاود ندورها للجهه الاخرى، ودوزوا معايا نلوي معكم واحده اخرى. شوفوا ولا تنكملوا الطياب. انا لاويه الاخرى الثالثه لاوياها، ولكن
غنلوي معكم واحده اخرى تشوفوها. كي شفتوا البنات ما نكثرش الزيت. ما بغيتش نحيد الكاميرا نلوي الاخرى حتى تشوفوا مسمنتنا كي تتنفخ. وتيجيو عامرين بالبصيله شهوه منهم، ومذاق رائع البنات، ومقرملين ومقرمشين، يستحقوا التجربه. ونتمنى منكم البنات اللي عجبوهم اللي جرب الوصفه وعجباتو ما يبخلش علينا باللايك. ها نتوما البنات تحاولوا تبسطوا البلايص اللي ما محمرينش. انا راه ممكن ندير جوج وثلاثه، ولكن لا باقي بغيتكم غادي ندير الثالثه طيب وندوز نلوي معكم الاخرى. ها هي بدات تتنفخ البنات، ها هي شوفوا ها هي تنفخات البنات شفتوها. ممكن ديروهم كتار البنات وديروهم في الكونجيلاتور تا يبردوا وديروهم في الكونجيلاتور. وهنا غادي ندوزو نحطوها حدا الاخرى ونقرص الاخرى تشوفوها. ها هي البنات هنا كي شفتوا ما كنقرصهاش تقراص كامل، غير كنحاول نبسطها شويه ونمشي نرش المقله كي شفتوا قبيله ونكمل تقراص فوق المقله. ونرجع ندير معكم وحده نعمرها قدامكم. ها نتوما البنات كي قلت لكم كنحاول نخدم على الجناب، الوسط ما تنورقوش بزاف الجناب باش تنخدم، ويديكم تكون خفيفه على العجينه البنات. ها نتوما عمروا بالبصله ما تخافوهاش تقبل لكم، ما تنطيبش البصله البنات. ها نتوما ونحاول نبسطها شويه ونبقى خدامه ديما على الجناب. ها نتوما هانتوما راه بحال اللي تيلمط البنات، بحال اللي تيلمط شي تلميطه. هنا غادي ندوزو نعاودو نجرو هاد الشنب حتى نلمطو به الشنب الاخر ونصايبو هنا. هانتوما دابا كنظن راه كيبان، قبيله شكيت ما بانش لكم داكشي علاش درت معكم هذه هنايا. هانتوما شفتوا الجنابه البنات، وهذه ها هي تنجروها. هانتوما هاد لا بوينت هاد القنت هذا كنجرو حتى تيوصل القنت الاخر. هنا كنحاول نشقوها شوي يخرج الهواء. سمحوا لي البنات ماشي هذيك البلاصه اللي بغيت نشق، يعني دابا خصني نقلبها. هانتوما لانني غلطت، ماشي هي هذيك البلاصه اللي بغيت نشق. غادي نحاول نلحمها مزيان.
ندير ليها بحال هكا. وكي قلت لكم كنقرص هنا نص تقريصه وتنكملها في المقله. وهنا كي شفتوا باقي ليا 3. هانتوما البنات غادي نقرص الجناب. كنحاول نخدم على الجناب، ما تنكثرش الزيت البنات باش ما يجيوناش مزيتين، لان العجينه طايعه بلا ما نديرو فيها الزيت. تنكثر البصله البنات ولو تفرقعوا، المهم تنلحمهم، المهم عندنا هما ما يجيوش ناشفين. هانتوما البنات كنحاول نلحم هنا وتنجيب العجينه مع العجينه، تنكرر معكم العمليه. هنا كنعاود نهز هاد الوسط البنات ونجر ونغطي الجناب. علاش هاد العمليه كنتفادى باش ندير هانتوما كنتفادى باش ما نديرش البنات باش ما نديرش خبزه في وسط خبزه. هانتوما شفتوا هاد الهواء هو اللي تنخرج انا ملي تنقلب العجينه. هانتوما حنا تنقلبها، ها هو شفتوا البنات تنخرجوا وتنقرص على راحتي الجنب الاخر. هانتوما شفتوا الجناب البنات كي خارجين، هادوك الجناب ما تيخليوش ليا العجينه تخرج، تنلمط من جميع النواحي. هانتوما البنات راه بحال اللي تيلمط. هاد العمليه هي اللي صعيبه البنات. راه كي شفتوا البنات هانتوما البصله هي فين درتها، شفتوها الخدمه ديما على الجناب. غتجيبوا العجينه وتجيبوها حتى لهنا، تفوتوها البصله وتصايبوا هنا عاوتاني الراس مع الراس. شفتوا الخدمه تاع المسمن هكا. هنا طريقتي في المسمن. هنا عاوتاني كنخدموا بهذا الوسط، كنجبد العجينه ونلمط، عاوتاني ندي هاد القنت ديال ونخدم. هانتوما غير قرصوا وما تخافوش، ما تخافوا على الثقب لا والو، وحتى لا الثقبات البنات راه كتلحم. هانتوما وجبدوا ليا الجنيبات، وهذا وصلوه ليا حتى هو لهنايا. غادي نقلب عجينه ونطقيبها واحد التقيبه صغيره باش تخوى ليا البنات من الهواء. هانتوما ونتمنى الطريقه ديالي توصل. هانتوما البنات كتجبدوا العجينه وكتسدوا عليها. هنا كندوزو الاولى في سطح العمل، راه باقي فيه السويته. انا طفيت البوطه غادي نعاود نشعلها البنات.
ها نتوما البنات، هذا راه ماشي مسمن الزنقه البنات، كيجي هائل الا تصايب في الدار، ما تسخاوش به. ها نتوما حاولوا هاد كي قلت لكم تجروا العجينه ما حد بقى على، وقلبوا. هانتوما باقي خصها طياب البنات، تبقاو معايا كي شفتوا. هانتوما ها الاولين اللي طيبناهم هما جاو هائلين رائعين، تقدموهم مع فرomاج، الزيتون، زيت العود، اي حاجه. كي قلت لكم البنات ممكن تصايبوهم وتحطوهم في الكونجيلاتور وما غاديش تندموا عليهم. انا نيت دابا راه ما غاديش ناكلوهم دابا، اللي واكل راه واكل. هانتوما شوفوا البنات، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا كي تيتنفخوا. هنا نجر مسيمنه العافيه، ماشي مشكله ما طابوش 100% البنات. الا ما كنتوش غتاكلوهم ديك الساعه طيبوهم تسطيبوا وخليوهم الوقيته اللي كتبغيو تسخنوا كتحاولوا تكملوهم في الطياب. تيجيو مفركين شهوه منهم البنات، ما تسخاوش بهم. ها نتوما البنات، ها هي المسيمنه ديالنا بدات تنفخ، ها هي شفتوها، ها هي. ما غنقطعش الفيديو حتى تساليو. ها نتوما وهنا بقات لينا وحده، غادي ندوزو نساليوها. حيدوها نقرصها هنايا كي شفتوا، راه شفتوا معايا طريقه التقراصه البنات. دابا نخليكم مع هذيك المسيمنه، بقات لي هذه دابا هي النهايه. نتمنى اللي عجبو الفيديو البنات يخبط لايك، خبطوا لايك وبارطاجيو، ما تزابيوش. الله يخليكم، تهلاو فينا باللايكات، تهلاو فينا باللايكات، وحنا نزيدوكم. نتوما ما حدكم تديروا لينا اللايكات وحنا كنزيدوكم وكنقلبوا لكم ديما على الجديد وكنفيدوكم. هانتوما البنات البلايص اللي ما محمرينش دوروا عليهم وحمروهم. ها شوفوا تبارك الله، هادشي راه احسن. ما كاينش مسمن الزنقه عمر شحمه. وهنا غادي نديرو واحد الرشيشه عاوتاني ونكملو مسمنتنا تما. هانتوما البنات انا راه ما زابيت معكم حتى وحده. قرصوا من الوسط البنات، غادي نقص من البوطه حيت عطاتني الشياط ليديا. وانا بغيت نبقى معكم على الطريقه حيت هي اللي مهمه البنات باش كيجيو قياس واحد. وتيعطيو منظر هائل.
ماشي كتجي وحده كبر من الاخرى، بحال كل واحد عاتك مسمنه، يعني خادماهم بيديك. ها نتوما البنات، وهنا كنخليها ما كنبقاش كنقرص، صافي كنقلبها. العمليه انتهت تاع التقراص. غتبقاو مع الفيديو. بالعانيه البنات خليت لكم الكاميرا، شوفوا المسيمنه كطيب بهذه الطريقه، مهمه بزاف. يعني الطريقه كتعاونكم ما تقبش لكم العجينه. هنا البنات باش تعرفوها تطيب، باش تعرفوها طابت، غتبدا تنفخ راسها. وندوزو نشتفو معكم هذوك المسيمنات في طبيصيل. تشوفوا ممكن تحطوهم في اناء مستدير او تحطوهم في اناء طويل، داكشي كيبقى على حسب الذوق ديالكم البنات. ها نتوما هانتوما البنات تبارك الله راه كلها مسمنه يا مسمنه، يعني ملي كلا وحيده يشبع. راه هي المسمنه ديالنا كتنفخ. هانتوما البنات، والى هنا نكونوا كملنا الفيديو ديالنا. كي قلت لكم البنات فضلا وليس الامرا المرجو الاشتراك في القناه، واللي عجبو الفيديو يعاوننا بلي كومونتير. ومسمتنا ها هي كطيب، وما تنساو لياش اللايكات، واللي مشترك مرحبا به، واللي عاد اشترك حتى هو مرحبا به. وما تنساوش ليا تفعيل الجرس. ومع السلامه. كي قلت لكم انا ما غناكلوش دابا، انا وريته لكم كيف طاب وكيف جا. ومرحبا بكم 6000 مرحبا، والى الوصفه القادمه والفيديو القادم ان شاء الله باذن الله.